اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. رؤية المطر في المنام من الرؤى الجميلة جدا التي تبشر بقدوم الأفراح وقدوم المسرات على الإنسان، وخاصة لو رأيت نفسك تمشي تحت المطر وتدعو، فرؤية الدعاء تحت المطر تدل على استجابة لهذا الدعاء مؤكد. ورؤية المشي تحت المطر مع حبيبك يدل على ارتباط به قريبا بإذن الله، ويسر الله خاطرك به. أيضا رؤية المطر في المنام إن كان منهمر ويأتي على الأرض وكثير فيدل على أنه غيث من السماء يأتي إلى الإنسان ليزيل كربه ويفرج همه ويحقق له الأمنيات الصعبة. رؤية المطر في المنام تدل على انتقالة جميلة جدا في حياة الحالم. رؤية المطر في المنام تدل على أرزاق وافرة وفرحات متتالية تأتي للإنسان تبدل حاله وتزيد من سرور أحواله. رؤية المطر في المنام تدل على الزواج للبنت العزباء وذرية واستقرار للمرأة المتزوجة. تدل للمطلقة أيضا على قدوم رجل صالح، وللرجل على زواج أيضا إن كان مطلق، ولكن شرط أن ترى المطر لا يهدم ولا يأذي الأشياء في المنام، وأيضا ألا ترى المطر نقاط بسيطة وضعيفة، فالنقاط المطر البسيطة تدل على تمادي في الحزن للإنسان، فاحذر من النقاط الضعيفة جدا للمطرة. أيضا لرؤية المطر على حسب حالتك الاجتماعية، وعلى حسب مناط الرؤية، وعلى حسب تفصيل الرؤية في تفاصيل كتير، وده اللي هنفصله في باقي الفيديو، فأطلب من حضرتك متابعة الفيديو للآخر لاستكمال الفائدة. إذا رأت الفتاة العزباء المطر في المنام بشارة من الله عز وجل بأنها ستتخلص من الهموم والمشكلات التي تثقل قلبها. إنما المشي تحت المطر للعزباء إذا رأت إنها تمشي تحت المطر والماء يغسل ثيابها ويطهر جسدها، فهي بحاجة إلى توبة إلى الله من ذنوب تفعلها. أيضا المطر إشارة إلى رزق يسوقه الله إليك، وإنه سبحانه سوف يغشاك برحمته كبيرة لم تتوقعها. إنما البكاء تحت المطر إشارة إلى هموم ومشكلات تملأ نفس هذه البنت ولا تجد من تفضفض إليه بشكواها، لكن الرؤيا تخبر أن الله يسمع دعاها ويعلم ما يحزنها وسيجعل لها فرجا قريبا. إنما المطر في الحلم للمتزوجة كله خير بإذن الله، فإن رأت المتزوجة السماء تمطر في منامها دل ذلك على سعادة تغمر حياتها. إنما المشي تحت المطر للمتزوجة يشير إلى أن سعيها على زوجها وأولادها مطهرة لها من الذنوب والمعاصي، وإن رعايتها لحقوق العشرة مع الزوج والتربية للأولاد على ما فيها من عناء ومشقة له أجر كبير يكفر عنها الكثير من صغائر الذنوب. إنما البكاء تحت المطر للمتزوجة يدل على الخير، وقد يكون إشارة إلى حملها من زوجها، وأن هذا الحمل سيكون مصدر سعادة لها. إنما المطر في المنام للحامل رؤية مبشرة أن الحمل الذي سيستقر في بطن الأم سيكون مصدر فرحة وباب رزق لها واستقرار في حياتها. إنما نزول المطر في المنام للمطلقة يختلف أيضا من حالة إلى حالة، لكنه في الغالب من الرؤى المبشرة بإذن الله، فالمطر رحمة يسوقها الله لعباده، والمرأة المطلقة هي أشد الناس حاجة إلى رحمات الله، ليسما إذا كانت تعاني مع طليقها عبء تربية أطفالها. وتأويل نزول المطر في المنام للمطلقة يدل على أن الله تعالى سيسوق لها رزقا من عنده وسوف ودون أن تسعى إليه، وليس لأحد من البشر فيه فضل. وإن رأت المرأة المطلقة أنها تغتسل تحت ماء المطر فإن في ذلك إشارة إلى أن ما تعانيه في حياتها مطهر لها من ذنوبها. إنما الشاب لو رأى المطر في المنام، الشاب الذي لم يتزوج لو رأى مطرا غزيرا في منامه ففي ذلك إشارة إلى أن رزق وفير يصيبه، وقد يكون هذا الرزق مال أو وظيفة أو زوجة.
وإذا رأى الشاب أنه يغتسل بماء المطر ففي ذلك بشارة له بالتوبة من ذنوب يرتكبها. وإن رأى في منامه وكأنه يتوضأ من ماء المطر فإنه سيصلح حاله مع الله عز وجل ويلتزم بالطاعات. المطر في المنام للرجل المتزوج أيضا تدل على كثير من الدلالات والإشارات التي يختلف تأويلها من شخص إلى آخر. فإن رأى الرجل المتزوج مطرا غزيرا وهو يجلس في بيته دل ذلك على استقرار حياته الزوجية وأن فيها أمانه وطمأنينته، وليس عليه أن يبحث عن السعادة خارج البيت والأسرة. أما إذا رأى الرجل أن المطر يسقط فوق رأسه ويتضرر منه ففي ذلك إشارة إلى مشكلات وهموم سوف تصيب في عمله أو رزقه. وإذا اختلط المطر مع هبوب الريح والعواصف في حلم الرجل المتزوج إشارة إلى مشكلات طارئة يتعرض لها، قد يكون بعضها متعلقا بالزواج مع العمل في نفس الوقت. إنما المطر في المنام بعد الاستخارة آم، بعد صلاة الاستخارة ليس ذات صلة مباشرة، فلم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ربط بين صلاة الاستخارة وبين الرؤى مبشرة كانت أو غير ذلك. الغرض من صلاة الاستخارة تفويض الله عز وجل فيما يتردد فيه الإنسان والاستعانة به في اتخاذ القرار الصحيح. وعليه فإن المطر في المنام بعد الاستخارة منفصل تماما عن الصلاة ومقصدها. المطر في المنام والدعاء. ارتبط المطر بالدعاء في الشريعة الإسلامية وثيقا جدا، فمن السنن الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم عند نزول المطر لأنه من أوقات الاستجابة. والجمع بين المطر في الرؤية والدعاء من المبشرات أن الله عز وجل قد استجاب للرائي دعائه الذي ألح به، وفيه دعوة أيضا إلى الإكثار من الدعاء خاصة في أوقات وأماكن استجابة الدعاء التي حددها الشرع. حلم المطر الغزير في المنام. إذا كان المطر غزيرا يتولد عنه سيول أو فيضانات مهلكة فهي رؤية تحذيرية للرائي. فإذا أصاب المطر الغزير مكانا مخصوصا كبيت الرائي أو محل عمله ففي ذلك إشارة إلى ضرر خاص يقع له. وإذا أصاب مكانا عاما دل ذلك على مصيبة عامة تقع للناس جميعا مثل الأوبئة والزلزال وظلم السلاطين. رؤية البرق والرعد دون سقوط المطر. إذا رأى الرائي البرق وسمع الرعد لكنه لم يرى الأمطار في المنام ففي ذلك إشارة إلى أن عدم توفيقه في حياته وإنما يبذله من جهد لن يأتي بالنتائج المرجوة. جمع ماء المطر في المنام في إناء أو غيره إشارة إلى أن الرائي سيحفظ نعمة الله عليه مثل الصحة والقوة والمال والولد. رؤية الاغتسال بماء المطر تدل على توبة من الذنوب وطهارة من الآثام. شرب ماء المطر يدل على من رأى في منامه أنه يشرب ماء المطر صافيا أصاب خيرا بقدر ما شرب، ومن رأى أنه يشرب ماء المطر عكرا أصاب ضررا من أمر كان يظن فيه منفعة. رؤية المطر أيضا قد تدل على من الرؤى المبشرة بشروط المطر على الحقيقة، بمعنى أنه إذا رؤي المطر في الحلم في موسمه وكان مطر لا يتسبب في كوارث أو سيول أو فيضانات أو تدمير للمحاصيل والقرى فهو من رؤى الخير، والعكس بالعكس. فإذا تسبب المطر في المنام في الضرر للرائي في بدنه أو بيته أو أهله أو بلده فهي رؤية تحذيرية للرائي من ضرر أشد قد يصيب في الحياة. أيضا رؤية المطر بعد الجفاف. في الرؤية رأيت إن في جفاف وبعده جه مطر إشارة إلى تحصيل منفعة للرائي بعد يأس منها، لكن المطر المتلف للزرع والحرث فتنة عامة تضرب البلاد والعباد. أيضا المطر ما لم ينتج عنه أي ضرر يدل على قدوم الأرزاق الوافرة. الماء إذا سقط في بقعة دون أخرى في نفس البيت ففي ذلك إشارة إلى الحزن والغم وفقدان الأعزاء. إذا سقط في بيت دون بيت فذلك إشارة إلى أن أهل البيت الذي أمطر يرزقون من فضل الله ورحمته. أما إذا أمطرت السماء حجارة أو دما فهي رؤية تحذيرية
أن الناس قد أسرفوا على أنفسهم في المعاصي والذنوب، وإن عقاب الله لهم وشي.